ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهد الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى، واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فإن الله تبارك وتعالى فطر الإنسان على التأسي بغيره، فقال عز من قائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال تبارك وتعالى: لقد كان لكم أسوة في إبراهيم والذين معه. ومسألة التأسي هذه قلت إنها الإنسان مفطور على أن يتأسى بغيره، ومما يدل على ذلك بشيء من التأمل قوله تبارك وتعالى للكافرين الذين يعذبون في النار: ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. عندنا مثل يقول: من رأى مصيبة غيره هانت عليه مصيبته. فإذا اشترك الناس جميعا في مصيبة معينة، فإن نظره إلى غيره من المصابين يخفف عليه هذا المصاب. فالله تبارك وتعالى يقول لهؤلاء الظالمين: لا تتصوروا أن الواحد منكم وهو يعذب في النار ويصرخ أنه إذا رأى غيره يصرخ أن ذلك يخفف عنه. لا، هذا كان في الدنيا، أما في الآخرة فلا. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. وأيضا قول الخنساء رضي الله عنها لما قتل أخوها كلي قالت: ولولا كثرة الباكين حولي على إخوانهم لقتلت نفسي. فهذا يدل على أن المرء مفطور فيه أن يتأسى بغيره. ونحن في هذا الزمان، لا سيما وأنتم في هذه الديار الكافرة التي علمت فيها الأسوة الطيبة لغلبة الكفار عليها، فنحن أحوج أن ننظر إلى أسوتنا صلى الله عليه وآله وسلم كيف كان يعامل زوجاته. والنبي عليه الصلاة والسلام مرة كانت بعض زوجاته يركبن البعير، وكان فيه صحابي اسمه أنجسة، وكان من عادة العرب أنهم حتى يستحثوا البعير على السير كان يحدو خلفه، يعني يغني ببعض أبيات شعر أو نحو ذلك بصوته، طبعا بدون مزامير بدون موسيقى ونحو ذلك، فكان صوته جميل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أنجسة رويدا صوتك رفقا بالقوارير. فشبه النبي عليه الصلاة والسلام المرأة في رقتها ولطافتها بالقارورة، وهي أرق أنواع الزجاج. فالنبي عليه الصلاة والسلام في حياته مع زوجاته كان يعاملهن كذلك. وأن الله تبارك وتعالى يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فنحن نريد أن احنا نعرف بعض النماذج لزوجات النبي صلى الله عليه وسلم كيف كن يعاملنه وكيف كان يعاملهن حتى يرقى المسلمون في معاملتهن. لأننا نسمع بكل أسف كثيرا من الحكايات المحزنة بين الرجل وامرأته، يتعدى فيها الرجل حدود الله تبارك وتعالى في معاملته للمرأة، وكذلك المرأة تقصر في معاملتها مع الرجل. وإنما هذا بسبب أن كل واحد منهم لم يقم بأمر الله تبارك وتعالى الذي أمره به. قصتنا هذا اليوم حكاية رواها الإمام مسلم في صحيحه تقصها علينا السيدة عائشة رضي الله عنها، تقول: ألا أحدثكم عني وعن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنه لما كان في ليلة التي هي لي جاء ففتح الباب رويدا رويدا، أي فتح بهدوء شديد، ومشى رويدا رويدا، ووضع نعله تحت رأسه رويدا رويدا، فما هو إلا أنه وضع جنبه على الفراش ثم قام فأخذ نعله رويدا رويدا، ومشى رويدا رويدا، وفتح الباب رويدا رويدا، وأجافه أي أغلقه رويدا رويدا، وانطلق. قالت: فقمت فانطلقت فقنعت إزاري وانطلقت على أثره. طبعا هذا يدل على أنها كانت ترى كل هذا من تحت لحافها،
والنبي عليه الصلاة والسلام يتصور أنها نائمة. قالت فانطلقت وراءه حتى ذهب إلى البقيع فرفع يديه ثلاثا يرفعها ثم يخفضها، ثم انحرف راجعا فانحرفت، فأسرعت، فهرول أي أسرع أكثر، فهرولت فأحضر أي مشى يعني برفق، فأحضرت وسبقته. أول طبعا ما وصل إلى البيت دخلت على طول تحت اللحاف، لكنها كانت تجري. المرأة إذا كان أو أي إنسان وكان يجري فمن أثر التنفس السريع الإنسان بطنه بترتفع تنخفض على أثر التنفس السريع، فدخلها فوجدها بتنهج يعني أنفاسها متلاحقة وهو تركها نائمة مستريحة. فما هذا الذي جرى؟ قال ما لك يا عائش؟ حشي ربيع أي تستكين شيئا في صدرك؟ قالت ليس هناك شيء. فقال لها لتخبرني أو ليخبرني اللطيف الخبير. فقالت بأبي أنت وأمي يا رسول الله مهما يكتم الناس يعلمه الله. قال نعم. قالت وحكت له الحكاية، إنك دخلت رويدا وانطلقت رويدا. قال لها فأنت السواد الذي أنا أنام؟ قالت نعم. قالت فلهجني في صدري لهجة أوجعتني. وقال أظننت أن يحيف عليك الله ورسوله؟ إن جبريل أتاني ولم يكن ليدخل عليك وقد وضعت ثيابك، فناداني فأخفى منك، فأجبته فأخفيته منك، وكرهت أن أوقظك فتستوحشي. فقال إن ربك يأمرك أن تأتي أهل البقيع فتستغفر لهم. قالت فقلت يا رسول الله وما أقول إذا دخلت عليهم؟ قال قولوا السلام على أهل الديار من المؤمنين، يرحم الله المستقبلين منا والمستأخرين، أنتم فرطنا ونحن لكم تبعا. هذه الحكاية جرت للسيدة عائشة رضي الله عنها مع النبي صلى الله عليه وسلم. ملخص الحكاية أن السيدة عائشة بتظهر كيف كانت معاملة النبي عليه الصلاة والسلام لها في لحظات الغيرة. يعني السيدة عائشة لما النبي صلى الله عليه وسلم خرج، لماذا خرجت وراءه؟ ظنت أنه ذاهب لبعض نسائه. طيب ما هذا جور لا يليق بالنبي عليه الصلاة والسلام. يعني كيف تتصور السيدة عائشة رضي الله عنها أن الرسول عليه الصلاة والسلام العدل الذي لا يظلم كيف يتركها في ليلتها ويذهب إلى غيرها؟ أيها الأخوات هي تتصرف كامرأة يشاركها عديد من النساء في النبي صلى الله عليه وسلم، فأدركتها غيرة النساء. وليس هذا أول مرة السيدة عائشة تظن أن النبي صلى الله عليه وسلم ذاهب لبعض نسائه. فقد ثبت في صحيح مسلم أنها رضي الله عنها قالت بينما النبي صلى الله عليه وسلم معي في لحافي إذ تحسسته فلم أجده، فظننت أنه ذهب لبعض نسائه فغرت، فقمت أتحسسه فوقعت يدي على قدميه منصوبتين وهو يقول وهو ساجد أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، أعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فقلت بأبي أنت وأمي يا رسول الله إنك لفي شأن وأنا في شأن آخر. هو ساجد لله تبارك وتعالى يدعو ويبتهل ويتضرع وهي تظن أنه ذهب لبعض نسائه. وفي صحيح مسلم أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عندها وخرج عنها ثم رجع. قالت فأدركتني الغيرة، فلما رجع فرآني يعني بهيئة المرأة الغيرة قال لها أغرت؟ فقالت وما لمثلي لا يغار على مثلك. وفي بعض الروايات قال يا عائشة أجاءك شيطانك؟ فقالت يا رسول الله أوليس لك شيطان؟ قال بلى ولكن الله أعانني عليه فأسلم فلا يأمرني إلا بخير. فمسألة الغيرة هذه مسألة المرأة خلقت بها، يعني ما يجوز للرجل أن يعنف امرأته على الغيرة إلا إذا تجاوزت بها حدود الله. لكن الرجل يريد من المرأة أنها لا تغار أبدا على زوجها بما تكون امرأة. وعندنا أفضل النساء وهن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، وأنا أضرب المثل بهن الآن،
وكانت السيدة عائشة رضي الله عنها أكثر نسائه غيرة عليه، برغم أنها كانت هي أحب نسائه صلى الله عليه وسلم إليه. شوف في الحديث الصحيح الذي رواه الإمام البخاري ومسلم، قالت: ما زرت على امرأة قط غيرتي على خديجة، مع ان السيدة خديجة رضي الله عنها توفيت قبل ان يتزوج النبي صلى الله عليه وسلم السيدة عائشة بمدة. قالت: ما زرت قط على امرأة غيرتي على خديجة من كثرة ثناء النبي صلى الله عليه وسلم عليها. قالت كما في مسند الإمام أحمد رحمه الله، وهذا لفظ من ألفاظ هذا الحديث، قالت: ذكر النبي صلى الله عليه وآله وسلم خديجة يوما فأصند في الثناء عليها، فأدركني ما يدرك النساء من الغيرة، فقلت: لقد أعقبك الله يا رسول الله من عجوز من قريش حمراء الشدقين أبدلك خيرا منها. كلمة حمراء الشدقين، انتم عارفين الشدق اللي هو الشفة من الداخل وهي اللفة، فهي تقصد ان تقول ان اسنانها سقطت كلها، حتى ان كانت اذا ضحكت او تبسمت ما يظهر الا لحم، يعني ليس لها اسنان. ما يعجبك في هذه المرأة العجوز التي هلكت في الدهر؟ قد ابدلك الله خيرا منها، تقصد نفسها يعني، قد ابدلك الله خيرا منها. قالت: فتغير وجه النبي صلى الله عليه وسلم تغيرا لم أره تغير عند شيء قط إلا عند نزول الوحي أو عند المكينة، حتى يعلم أهي رحمة أم عذاب. فشوف لما حدث من قدر السيدة خديجة رضي الله تبارك وتعالى عنها غضب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وفي لفظ للإمام أحمد قالت عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذكر خديجة أثنى عليها فأحسن الثناء. قالت: فزرت يوما فقلت: ما أكثر ما تذكرها، حمراء الشدقين وابدلك الله خيرا منها. فقال: لا والله ما أبدلني الله عز وجل خيرا منها، قد آمنت بي إذ كفر بي الناس، وصدقتني إذ كذبني الناس، ووفتني بمالها إذ حرمني الناس، ورزقني الله ولدها إذ حرمني أولاد الناس. هذا هو الوفاء. والرسول عليه الصلاة والسلام كان دائما يذكر خديجة بالخير، وكان إذا ذبح شاة يرسل لأصدقاء خديجة، حتى أنه كما في صحيح مسلم السيدة عائشة رضي الله عنها عاتبته من كثرة ذكره وذكره لخديجة، فقال لها: إني رزقت حبها، إني رزقت حبها. شوف حملت الغيرة السيدة عائشة رضي الله عنها أن تحث على خديجة، أن تحث عليها وأن تنتقصها. بل هناك يعني أمثلة أخرى، منها مثلا ما رواه الإمام النساء وغيره، قالت عائشة: ما رأيت صانعة طعام أجود من صفية. صفية بنت حويني كانت أحسن واحدة بتصنع طعام من زوجات النبي صلى الله عليه وسلم. ففي يوم كان الرسول عليه الصلاة والسلام عند السيدة عائشة في ليلته في يومها، فالسيدة صفية أرسلت بصدق طعام للنبي عليه الصلاة والسلام. السيدة عائشة ظنت بقى ان ايه السيدة صفية بقى عايزة توري للرسول انها احسن منها في الطبيخ. قالت: فاول ما اخذت الاناء قال: فادركتني الغيرة فرميته في الارض كسرت وتناثر الطعام بسبب ايه؟ ادركتها الغيرة. هو يعني كانها تصورت ان الرسول عليه الصلاة والسلام عايز يعمل بقى مقارنة ما بين اكلها واكل السيدة صفية. والسيدة صفية معروف انها كانت اجود نساء النبي صلى الله عليه وسلم في طهي الطعام. قال: فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم وقال: غارت امكم، يعني امكم هي السيدة عائشة ادركتها الغيرة. ثم جمع الاناء المكسور من على الارض وارسل الى السيدة صفية اليه السيدة عائشة اللي هو الذي لم يذكر، وقال: طعام بطعام واناء باناء. شوف الخلق، يعني مش نزل فيها ضرب ولا هجرها ولا، ويعلم ان هذه غيرة من غيرات النساء، اي ان يقدر ان المرأة خلقت من ضلع وتحتاج الى نوع من اللطف والمداراة. يعني موقف عجيب جدا حدث بسبب غيرة زوجات النبي صلى الله عليه وسلم من عائشة. في الصحيحين ان من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان الناس يتحرون بهداياهم يوم عائشة بما يعلمون من محبة النبي صلى الله عليه وسلم لها. يعني اذا كان هو في الليله بتاعتها اللي عايز يهدي هديه يوم يهدي الرسول في ليله عائشه، حتى تجمع عند عائشه هدايا كثيره. فقلنا ازواج النبي صلى الله عليه وسلم بعضهم لبعض:
لماذا يخص يوم عائشة؟ إننا نريد أن نصيب من الخير ما أصابت عائشة. يعني الرسول عشان يقول للصحابة ما في داعي انكم يعني تعطوني هدية في ليلة عائشة، بل يعني اذا كنت عند ام سلمة، عند صفية، عند زينب اهدوني. واستنكروا ان السيدة عائشة تستأثر بكل هذه الهدايا وحدها. فماذا يفعلنا؟ اجتمعنا وكنا نرسل اليه احب الناس اليه. طب من احب الناس اليه؟ السيدة فاطمة رضي الله عنها ابنته عليه الصلاة والسلام. قالت عائشة: فدخلت فاطمة والنبي صلى الله عليه وسلم في لحافي لا تخطئ مشيتها مشية النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رآها قال: أهلا بابنتي، فجلس معها فقالت: يا رسول الله، إن أزواجك يسألنك العدل في ابنة أبي قحافة اللي هي عائشة، عايزينك تعدل، يعني بدل ما ناخذ الهدايا كلها احنا برضه نقسمها سوا، يعني كل واحدة تاخذ شوية من الهدايا. إن أزواجك يسألنك العدل في ابنة أبي قحافة. فقال عليه الصلاة والسلام: أي بنيتي أتحبينني؟ قالت: أجل. قال لها: فأحبي هذه، يعني عائشة. هم طبعا مستمعين ومنتظرين بقى ايه السيدة فاطمة علشان تأتي بالخبر. فدخلت عليهم وقالت: والله لا أراجعه فيها أبدا. فهمت من كلام النبي صلى الله عليه وسلم ان هي ما يعني تتوسط في هذا ولا تراجع. فلم ييأسنا، مش تركوا المسألة، لا، أرسلنا أحب أزواجه إليه بعد السيدة عائشة رضي الله عنها، وهي السيدة زينب بنت جحش رضي الله عنها. والسيدة زينب هذه السيدة عائشة نفسها شهدت لها، قالت: هي التي كانت تساميني أي تنافسني في المنزلة عند النبي صلى الله عليه وسلم. قالت: فجاءت زينب فدخلت فأسمعتني ما أكره، يعني تكلم الكلام شديد. قالت: فنظرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم هل يكره لي أن أنتصر؟ يعني نصت كده على وجهه واستشفت منه أنها لو ردت عليها لم يغضب. قالت: فقلت لها فأفحمتها. فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إنها ابنة أبي بكر، يعني لكنة، يعني مفوهة، يعني برضه الغيرة موجودة في النساء، لكن انظر الى النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان يعامل نساءه، يعني لا هجر ولا ضرب ولا خط ولا شيء هذا، انما كان خلقه القرآن، كما قالت عائشة رضي الله عنها وكما وصفه الله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وايضا صح عن عائشة رضي الله عنها انها لما سمعت النبي عليه الصلاة والسلام يذكر خديجة يوما قالت له: يا رسول الله، أرأيت لو كان لك بعير أكنت ترسله في شجرة أكل منها بعير قبله؟ فقال لها: لا. هي طبعا تقصد تعرض للسيدة خديجة، تريد أن تقول له أنها تزوجت قبلك، أما أنا فأنا الذكر الوحيدة التي لم تتزوج واحدة غيرها. برضه عايزة تقول إن أنا لست مثلها، هي كالشجرة التي أكل منها بعير قبل بعيرك. تعرض للسيدة عائشة رضي الله عنها للسيدة خديجة، ومع ذلك النبي عليه الصلاة والسلام كان يتبسم. إذا غيرة النساء مسألة المرأة مقصورة عليها، المرأة التي لا تغار لا خير فيها، لكن لا تحملها هذه الغيرة على أن تتجاوز حدود الله تبارك وتعالى. في صحيح البخاري قالت السيدة أسماء رضي الله عنها، إن تعلموا أسماء رضي الله عنها بنت أبي بكر الصديق كانت زوجة الزبير بن العوام رضي الله عنه، وكان الزبير رجلا غيورا شديدا غيرا. فشوفوا بتحكي حكاية سبحان الله رواه الإمام البخاري ومسلم في صحيحه عنها، قالت: تزوجني الزبير وما له في الأرض من مال ولا مملوك ولا شيء غير ناضح وغير فرسه، يعني لم يكن له شيء غير الناضح اللي هو البعير والفرس. قالت: فكنت أعلف فرسه وأستقي الماء وأخرج غرضه، كانت بتسقي البعير وتقوم على الفرس وتقوم على أكله وشربه. قالت: وأعزم ولم أكن أحسن أخبز، لم تكن تستطيع ايه تخبز، وكان يخبز لي جارات من الأمصار وكنا نسوة الصدق، وكنت أنقل النوى من أرض الزبير التي أقطعه رسول الله صلى الله عليه وسلم على رأسي وهي مني على ثلثي فرسخ،
يعني الارض التي اقطع النبي صلى الله عليه وسلم الزبير بن العوام كانت خارج المدينه بنحو ثلثي فرسخ، فكانت تخرج وتاتي بالنوى من هذه الارض حتى تطعمه الفرس. قالت فجئت يوما والنوى على راسي، يعني تسير على قدمها والنوى على راسي، فلقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه نفر من الانصار فدعاني اي لاركب خلفه. يعني هو النبي صلى الله عليه وسلم لا يتوكل على بعير، فاول ما راها تمشي اناخ البعير ودعاها لان تركب خلفه. طيب هذا ليس في شيء، لان اولا النبي صلى الله عليه وسلم محرم لجميع نساء الامه، يعني يجوز له ان يدخل على اي امراه في غيبه زوجها. لا يعامل النبي صلى الله عليه وسلم معامله الناس فيما يتعلق بنساء المسلمين. والله تبارك وتعالى قال النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم، فاذا ركوبها خلف النبي صلى الله عليه وسلم ما في مشكله بالنسبه لها. ثانيا هو زوج اختها عائشه، يعني هي لا تحل له ايضا لانه متزوج باختها. ومع ذلك قالت السيده اسماء رضي الله تبارك وتعالى عنها فدعاني النبي صلى الله عليه وسلم لاركب خلفه فاستحييت ان اسير مع الرجال وذكرت الزبير وغيرته. الزبير غير جدا جدا كان ما يتحمل ابدا. فشوف المراه الوفيه اذا علمت ان زوجها يغار ما تكبر عليه خطوه، ما تتحداه، تحترم مشاعره. علمت ان الزبير يغار كنت تحترم هذه المساله بالنسبه للزبير. قالت استحييت ان اسير مع الرجال وذكرت الزبير وغيرته وكان اغير الناس. قالت فعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم انني استحييت فمضى. فلما رجعت الى البيت لتحكي للزبير الذي حدث قالت فجئت الزبير فقلت لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى رأس النوى ومعه نفر من أصحابه فأناخ لأركب فاستحييت منه وعرفت غيرته. فشوف قال لها إيه؟ قال والله لحملك النوى كان أشد علي من ركوبك خلفه. يعني كونك تمشي على في المدينة هذا أشد علي وعلى نفسي من أن كنت تركبي خلفه. فالغيرة هذه وجه الأخوات هذه مسألة لابد المرأة المسلمة يكون عندها غيرة. هو ايه اللي حكم اسر الكفره اسر الغرب ان صار الرجل لا يغار على امراته؟ اذا راى رجلا مع امراته لا يهتز ولا يغار. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنه ديوث. قالوا ومن الديوث يا رسول الله؟ قال الذي لا يغار على اهله. الغيره على الان هذه مساله مهمه جدا لانها من الايمان. الغيره هذه جزء من الايمان، فاذا راحت الغيره علم ان ايمان هذا الانسان انتقص. لكن كل هذا مشروط بما اذا لم تتجاوز المراه او الرجل حدود الله تبارك وتعالى في هذه الغيره. بل الرسول عليه الصلاه والسلام من لطفه بالسيده عائشه رضي الله عنها قال لها يوما اني لاعرف غضبك من رضاك. فقالت وكيف يا رسول الله؟ قال اذا كنت علي غضبا تقولين لا ورب ابراهيم، واذا كنت عني راضيه تقولين لا ورب محمد. قالت بلى يا رسول الله والله ما اهجو الا اسمك. اشوف النص يعني يقول اذا كنت عني غضبان علي تقول لا يا رب ابراهيم ما تذكر اسمه، واذا كنت عني راضيه تقولين لا يا رب محمد. فشوف نصه عليه الصلاه والسلام يعني يعلم ان هذه الغيره موجوده في النساء، هو لا يعني يسعى الى كسر شيء فطراه الله تبارك وتعالى في النساء المراه ما تستطيع التخلص منه. بل كان له عليه الصلاه والسلام في حسن عشرته معها حديث كثيره جدا. والله احنا يعني نأسف كثيرا جدا ان بيوت المسلمين خلت من مثل هذا الادب. يعني لا ترى مثل هذه الموده والرحمه بين الرجل والمراه كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل مع زوجاته. نحن نتفق جميعا ان اعظم رجل مشى على الارض بقدمين هو نبينا عليه الصلاه والسلام، واعظم من عبد الله تبارك وتعالى هو نبينا عليه الصلاه والسلام. ومع ذلك في مسند الامام احمد بسند صحيح قالت عائشه رضي الله عنها كنا في غزوه مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال للناس تقدموا، فتقدم الناس فقال لها تعالي اسابقك. اعظم رجل يمشي على ارض القدمين يجري يعمل مسابقه جري مع امراته، تعالي اسابقك. قالت فسابقتها فسبقته، فهي سبقته. قالت فتركني حتى نسيت، يعني نسيت حكايه المسابقه دي
وحملت اللحم يعني صارت بدينة، كانت الأول لسه رفيعة يعني، إنما صارت بدينة وأصبح على جسمها لحم كثير. وكنا في غزوة من الغزوات فقال للناس تقدموا، فتقدموا. قال تعالي أشاركك، هي بقى مثل خالص الموضوع. قالت فسابقته فسبقني، فجعل يضحك ويقول هذه لتلك، يعني المرة دي بالمرة اللي فاتت. شوف النص كيف كان يعامل زوجاته صلى الله عليه وآله وسلم. فهنا السيدة عائشة رضي الله عنها في الحكاية اللي احنا بنطرحها اليوم بتحكي موقف انه عليه الصلاة والسلام دخل عليها في حجرتها وهي نائمة وقد تغطت بلحافها، لكن هي مستيقظة تنظر من تحت اللحاف، وهو لا يعلم انها مستيقظة، هو متصور انها نائمة. قالت فدخل رويدا. شوف النصف برضه، مش اول ما يدخل يرجع في الباب ويرمي مش عارف ايه وبتاع يصحن لا يزعج الناس، لا، داخل بلطف شديد جدا حتى لا ينقذها. فدخل رويدا او بمنتهى اللطف حتى لا تشعر ولا تنزعج، وحمل نعله في يده فوصل الى السرير، فما هو الا ان وضع جسمه على السرير حتى قام. هي طبعا برضه ناس بتنظر من تحت اللحاف تراقب الموقف، ولكن الرسول عليه الصلاه والسلام لا يعلم انها مستيقظه، فنظر اليها فعلم انها نائمه، فاخذ نعله رويدا ومشى رويدا وفتح الباب رويدا واجافه اي اغلقه رويدا وانطلق. هي بقى اول ما اغلق الباب قامت قايمه من تحت اللحاف على طول ولبست ملابسها وانطلقت وراءه. هي تصورت ان هو ذاهب بقى لام سلمه لصفيه لزينب مع ان هذه ليلتها. قالت فانطلقت خلفه. انت عارفين نساء الصحابه كنا يلبسن السواد لان السواد اكثر حشمه واكثر وقارا. فذهبت فاذا به ينطلق الى البقيع فيرفع يديه ويخفضها، يرفع ويخفض، يدعو الله تبارك وتعالى واهل القبور. هي بينها وبين الرسول عليه الصلاه والسلام مثلا مسافه زي هنا وهذا الباب، هي تقف وراءه. فلما انحرف راجعا انحرفت هي راجعه وهي تلبس السواد. قال فانحرفت فاسرع فاسرعت، اول ما ابتدى يجري هي جرت عشان تحتفظ بنفس المسافه بينها وبين النبي عليه الصلاه والسلام. قالت تهرول يعني اسرع اكثر، تهرولت فاحضر يعني خلاص مشي بهدوء، فاحضرت وسبقته. اول بقى ما وصلت الحجره قامت داخله على البيت تحت اللحاف عامله نفسها نايمه كانه لم يحدث شيء. لكن المشوار وهذا الجري على الاقدام جعلها تنهج. فالرسول صلى الله عليه وسلم اول ما دخل لقى اللحاف بيطلع وينزل، يرتفع بطنها ترتفع وتنخفض من اثر التنفس السريع. هذا ليس منظر امراه نائمه مستريحه. فشوف قال ما لك يا عائش. شوفوا بقى المصر، وعارفين ان ترخيم الاسماء بيبقى فيه نوع من الدلال. ما لك يا عائشه قال لها يا عائش فرخم اسمها. الترخيم هذا يعني النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا احب رجلا رخم اسمه اي حدث بعد حروف اسمه، كما كان يقول لاسامه بن زيد وكان من احب الناس اليه كان يقول له يا اسيم. هذا نوع من نوع من اللطف. فلما راها بسمات ترتفع تنخفض ظن انها مريضه فلطف بها قال ما لك يا عائش حس يا ربيع لماذا بسمتك ترتفع تنخفض عندك شيء في صدرك؟ فهي قالت له لا شيء، يعني ما في شيء. قال لها لتخبرني او ليخبرني اللطيف الخبير. وهو تعترف وتقول ما الذي جرى وانك ياتيني الخبر من السماء بالتقصير. فقالت بأبي انت وامي يا رسول الله مهما يكتم الناس يعلمه الله. وحكت له الخبر ان انت جئت رويدا وخرجت رويدا فانا ظننت بانك ايه ذاهب لبعض نسائك. فقال لها أأنت السواد الذي رأيته أمامي؟ لما كانت لابسة أسود وشيء الرسول صلى الله عليه وسلم يرى شيء أسود يجري أمامه لكن لا يعلم أنها عائشة. قال أنت السواد الذي رأيت أمامي؟ قالت نعم يا رسول الله. قالت السيدة عائشة رضي الله عنها فلهزني في صدري لهجة أوجعتني أي ضربها بمجامع يده في صدرها. وقال لها أظننت أن يحيف عليك الله ورسوله؟ أي أظننت أن تكون النوبة لك فيظلمك رسول الله صلى الله عليه وسلم ويذهب لغيرك وهي ليلتك؟ استدل العلماء بهذا الحديث على جواز تأديب المرأة بالضرب، وهذا منصوص في القرآن الكريم.
ولكن المسألة لها ضابط شرعي. كلمة الضرب هذه مش مفتوحة للرجل يضرب كيف يشاء، لا، صحيح الضرب أثبت في كتاب الله تبارك وتعالى، فقال عز من قائل: واللاتي تخافون نشوزهن فاعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. طيب الضرب ده الرجل هل مسموح له ان يضرب كما شاء؟ الجواب لا. هذا الضرب حده النبي صلى الله عليه وسلم في خطبته في حجة الوداع، قال: واستوصوا بالنساء خيرا فإنهن عوان عندكم. وقال عليه الصلاة والسلام: واضربوهن ضربا غير مبرح، يعني ضربا غير شديد. هناك فرق بين ضرب المنتقم وضرب المحب المؤدب. المنتقم هو الذي يضرب بشدة وبانتقام، والنبي عليه الصلاة والسلام كما في حديث إياس بن عبد الله بن أبي ذباب الذي أخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه وغيرهم، قال عليه الصلاة والسلام يوما للصحابة: لا تضربوا إماء الله فجائر النساء على أزواجهن وتساءت أخلاقهن. خلاص لا تضربوا النساء، فخلاص بقى قام على الأزواج ونفذوا عليهم. فقال عمر بن الخطاب: يا رسول الله زائرنا النساء على أزواجهن. شوف بقى عمر بيقول زائرنا، يعني كمان أصبحوا أصول مرأة بتزأر في زوجها، فرخص النبي صلى الله عليه وسلم في ضربهن. أول بقى ما قال لهم اضربوا، الصحابة كلهم يضربوا ضرب، فطاف على النبي صلى الله عليه وسلم في هذا اليوم 70 امرأة كلهم يكفي زوجه، كل يوم ضرب ضرب شديد. فقال عليه الصلاة والسلام: لقد طاف بآل محمد الليلة 70 امرأة كلهن يستقيم الضرب، وأيم الله لا تجدون أولئك خياركم، أي الذين يضربون ليسوا بخياركم، وأيم الله لا تجدون، أو الذين يضربون هذا الضرب الشديد لا تجدونهم خياركم. ليه؟ لأن خير الناس صلى الله عليه وسلم ما كان يضرب هذا الضرب. ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الضرب الشديد هذا لا يجوز. في حديث جميل جدا اسمه حديث أم زرع. السيدة عائشة رضي الله عنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم هم جالسين في ليل السمر، فقالت: يا رسول الله إن يعني عندها حكاية كده عايزة تحكيها عن جماعة من النساء كنا في الجاهلية. فقالت: اجتمع 11 امرأة فتعاهدن وتعاقدن ألا يكتمن من أخبار أزواجهن شيئا. نجد منينة كل واحدة بقى هتذكر كل اللي وجودها من العيوب أو من الحسنات. فمن ضمن النساء اللواتي ذكرن أزواجهن قالت: زوجي عياياء أو غياياء صدقا كل داء له داء، شدك أو فلك أو جمع كل التي. تقول أن زوجها رجل أحمق غبي كل أمراض الدنيا فيه، يتعامل إزاي؟ لا يتعامل مع امرأته إلا شدك يفتح دماغها، فلك يكسر رجلها أو ذراعها، أو جمع كل التي يفتح دماغها ويكسر مثلا ذراعها أو رجلها. يعني رجل إذا ضرب لا يتقي الله سبحانه وتعالى يضرب ضرب انتقام، هذا لا يجوز. والنبي عليه الصلاة والسلام قال كما في صحيح البخاري: لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد ثم يجامعها في آخر اليوم. كيف يجلدها ويضربها كل هذا الضرب ثم يأتيها في آخر اليوم؟ هذا لا يليق. لذلك الحديث النكتة اللطيفة جدا في قوله تبارك وتعالى لأيوب عليه السلام قال: وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا. ايه بقى اصل القصه بتاعت ايوب عليه السلام؟ امرأة ايوب عليه السلام امرأة صابرة صبرت معه على البلاء 18 عاما، وهي تخدمه وهي صابرة وهي محتسبة. ففي يوم من الايام امرها بامر فكأنها تلكأت او تباطأت، فاقسم بالله ان الله عافاه ليجلدنها 100 جلدة. طيب هذه المرأة الوفية الصابرة التي تحملت زوجها هل تستحق أن تجلد 100 جلدة لشيء عصت به زوجها؟ لا والله. لذلك قال الله تبارك وتعالى له: لأنه أقسم بالله لا يجلدنها 100 جلدة، والأنبياء لا يجوز لهم أن يحنثوا إذا أقسموا يمين الله. فماذا قال الله له؟ قال: خذ بيدك ضغثا، الضغث 100 عود طري،
عود طري 100 عود طري واضربها ضربه واحده اذا كانك جلدتها 100 جلده. اضرب خذ بيدك ضربا فاضرب به ولا تحنث. يبقى لا تحنث لانك اقسمت لتجلدنها 100 جلده. طيب خذ 100 عود طري خفيف واضربها ضربه واحده خفيفه اذا كانك ضربتها 100 جلده. من هذه امراه وفيه لا تستحق ان تعامل هذه المعامله. وسئل ابن عباس رضي الله عنه عن قوله صلى الله عليه وسلم واضربوهن ضربا غير مبرح، قال بالسواك ونحوه. فكده واحد معاه سواك قد كده فلما يضرب به امراته ما تخص المراه. اذا هذا هو الضرب غير المبرح، لان كما قلنا المقصود من ضرب النساء تأديبهن، وهناك فرق بين ضرب منتقم وبين ضرب المحب المؤدب. المؤدب المحب انما يعني يبغي صلاح زوجه مش انه ينتقم. ولذلك المرأة يخطر كثير من الرجال عندما يظن انه اذا يخسر كل طلبات البيت ان المرأة ليس لها عنده شيء، يعني لا انت لا ينقصد عندك كذا وكذا وكذا. لا والله هي لا تحتاج الى كل هذا، هي على استعداد ان تعيش على الارض لكن تجد صبرا حاميا. وهذه المرأة. ولذلك في حديث ام زرع هذا لما وصلت بقى في كل امرأة وصفت زوجها حتى وصلت الى ام زرع اللي هي سمي الحديث باسمها، فقالت سيدة عائشة رضي الله عنها ام زرع ابو زرع فما ابو زرع. اللي بتتكلم امرأة بتوصف زوجها. شوف الاولانية لما قالت سجدتي وصلت وجمع كل التي، هي الاخرى بتصف زوجها ابا زرع الرجل الطيب الرجل الحامي، فتقول ابو زرع فما ابو زرع، اي هل تعرفون شيئا عن ابو زرع؟ اناس من حلي اذني وملأ من شحم عضدي وبجحني فبجحت الي نفسي. اناس من حلي اذني، انت عارفين النوس اللي هو الحركه، ومنه الناس لان الناس يظهرون يمنة ويسرى في التراب. اناس من حلي اذني اي البسها ذهبا في اذنها فاذا حركت راسها تحرك الذهب في اذنها وناس اي اضطرب، فهي لتذكر جميل زوجها. اناس من حلي اذني وملأ من شحم عضدي، كانت جلد على عظم قبل ان يتزوجها، فلما تزوجها واعطاها من اصيل الطعام صارت سمينه صارت قويه. وملأ من شحم عضدي وبجحني فبجحت الي نفسي، يعني فضل يقول لها يا سنيوره يا سندريلا ومش عارف مين لحد ما صدقت انها كده، يعني فضل يضخمها لنفسها حتى تصورت فعلا انها كذلك. بجحني فبجحت الي نفسي وجدني في اهل غنيمه بشق فجعلني في اهل صهيل واطيط وبائس ومنق. تريد ان تقول ان هو لما اراد ان يتزوجها كان ساكنه في حاره من الحواري، حاره سد كده، يعني امراه متواضعه في حي فقير. وجدني في اهل غنيمه، وشوف كلمه غنيمه تصغير غنمه، يعني كانت عندها غير غنمه واحده يعني فقيره. وتعيش في شق كأنه شق جبل، يعني امرأة كانت فقيرة جدا وعايشة في حي متواضع، فنقلها لما تزوجها إلى حي راقي. قالت فجعلني في أهل سهيل وأطيط وبائس ومنق. السهيل كناية عن الخيل، والأطيط كناية عن الإبل والجمال، يعني الرجل غني عنده خيل كثيرة عنده جمال كثيرة. وبائس، البائس هو الشيء الذي يباز تعطين القمح اذا حصد من الحقول، فانه يباز بالجرارات او يباز بالماكينات حتى يفصل الحب عن الساق. تريد ان تقول ان هو رجل غني عنده اراضي كثيره وقطعان. بائس ومنق، المنق هو المنخل، المنخل اللي المراه بتحل به الدقيق. شوف يعني اذا الرجل غني. قالت فخرج ابو زرع والاوصاب تنخض. خرج ابو زرع في يوم من الايام والدنيا ربيع اذا كانوا يقولون، والاوصاب تنخض، فلقي امراه معها ولدان لها كالفهدين يلعبان من تحت كسرها برمانتين فطلقني ونكحها. اول ما طلع وجد امراه جميله فطلق ام زرع وتزوج المراه الجميله دي يعطيها اياه، لكن ما وجدت معه الحنان الذي كانت تجده مع ابي زرع.
لذلك قالت: لو اني جمعت كل شيء اعطاني هذا الرجل ما بلغ اصغر آنية ابي ذهب. اذا المرأة تستأثر بالعفو، لان النبي عليه الصلاة والسلام قال ووصف النساء قال: انهن عوان عندكم. عوان اي اسيرات. اسيرات لان المرأة لا تستطيع ان تتزوج غير زوجها الا اذا طلقها، فهي بمنزلة الاسير. المرأة بمنزلة الاسير، ليس من الكرم ولا المروءة ان تعامل رجلا مقيدا معاملة عنيفة، بل ارحمه اذ القيد في يده ورجله. الرجل مقيد كيف تفرضه؟ هذا ليس من المروءة. فالمرأة كالرجل الأسير المقيد، إذ أنها لا تستطيع أن تتخلص من رزقة زوجها إلا إذا طلقها. يبقى الرجل الكريم هو الذي يلطف بهؤلاء النسوة. النبي عليه الصلاة والسلام كما وصفت في مطلع الكلام قال: رفقا بالقوارير. المرأة اللطيفة لأنها قارورة، فهي تحتاج إلى أن تعامل بنوع من اللطف. وذلك النبي عليه الصلاة والسلام كان من أنفق الناس مع نسائه، لكن لا يمنع أن هو يؤدبها. ولذلك قالت: فلهجني في صدري لهجة أوجعتني، وقال: أظننت أن يحيف عليك الله ورسوله؟ إن جبريل أتاني ولم يكن ليدخل عليك وقد وضعت ثيابك، فناداني فأخفى منك، أي لم تسمعين صوته، فأجبته فأخفيته منك، أوجبته فلم تسمعين صوتي، وكرهت أن أوقظك فتستوحشي. شوف اللطف، كرم ما يكرهها وهو فتاة صغيرة، فيتركها وحدها بالليل فتخاف. تعرفين النساء ما لهن صبر في هذه المسائل. ده المرأة إذا شعرت أن فأرا في البيت لا تدخل البيت، مع أن الفأر ما يفعل شيء. ونعرف أن بعض النساء يخافن من الصراصير الموجودة في المطبخ، إذا رأت صرصار وتوقفه في المطبخ، فكيف إذا أيقظها وشعرت أنها وحدها ليس لها أنيس ولا ليس لها رفيق في ظلام الليل؟ فمن نفسه عليه الصلاة والسلام إن هو ما أيقظها، وكرهت أن أوقظك فتستوحشي، فقال: إن ربك أمرك أن تأتي أهل البقية فتستغفر لهم. نسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما جهلنا. وكان في أسئلة عند بعض الأخوات نجيب عليها في الوقت الواحد. هو صحيح، لأن طبعا هو الذي يضرب والذي يعنف إنما هو الرجل. لكن احنا لما قصدنا ان احنا نعطي هذه المحاضرات للنساء لاجل ان نذكرهن ايضا من يلتفن للرجال. احنا نعرف ان في بعض النساء قد تتحدى زوجها، تعانده. كان كل آلاء. السيدة عائشة رضي الله عنها كانت تفعل مع النبي صلى الله عليه وسلم بعض اشياء هو كان ياخذها بلطف. فانا اريد اولا ان ابرر الغيرة التي هي عند بعض النساء، وانه ليس شيئا منكرا. بعض الرجال قد يستنكر غيرة امرأته الشديدة عليه. نقول للمرأة ان الغيرة من الايمان، وان الغيرة مشروعة. والنبي عليه الصلاة والسلام لم يقل للسيدة عائشة او لزوجاته لا تغيرن، لكن صرح لهم بذلك. يبقى اعطينا المرأة السند الشرعي ان الغيرة من الايمان، لكن هذه الغيرة مشروطة بعدم تجاوز الحد. لأن المرأة ممكن من شدة غيرتها على زوجها انها مثلا تأبى عليه ان يتزوج امرأة اخرى، وتقول: اذا تزوجت امرأة اخرى فانا لا اعيش معك. فنقول: يا جماعة هؤلاء الله تبارك وتعالى اباح للرجل ان يعدل، لكن لا يجوز للمرأة ان تغار حتى تحرم الرجل مما شرعه الله تبارك وتعالى له. فهذه المحاضرة فعلا الرجال احوج ما يكونون اليها ايضا، فلعلنا نذكرهم بها ان شاء الله تبارك وتعالى. جزيك خيرا على هذه المحاضرة اللطيفة. نستميل الى اقناع صديقاتي بالتعدد، حيث يتعلمن انهن في ظروف ضيقة جدا وليس له ان يتزوج ولو كانت منجوة وجميلة وتبدو فيها. بالنسبة للتعدد يا الاخوات، الله تبارك وتعالى قال للرجال: فانكحوا ما طاب لكم. انكحوا ما طاب لكم. فمعروف ان المرأة تغار على زوجها، ومعروف ان المرأة تكره ان تكون هناك امرأة اخرى تنازعها في زوجها. هذه مسألة معروفة بالنسبة للنساء. ومع ذلك الله تبارك وتعالى الذي يقول: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير،
الذي جاء فطر النساء على هذه الغيرة هو الذي أيضا أباح للرجال أن يعدلوا. أرجو الأخوات يصلوا إلى أن عدد النساء في بلاد المسلمين أكثر من عدد الرجال. فالأخت التي تزوجت ورزقها الله تبارك وتعالى بزوج أرجو أنها تضع نفسها موضع المرأة التي لم تتزوج والتي تتمنى أن يرزقها الله بزوج صالح يعفها. بل هناك بعض النساء التي مات زوجها وهي امرأة شابة. صحيح هذه المرأة الشابة لما كانت متزوجة كانت تأبى أن يتزوج عليها زوجها، طيب بعد ما زوجها مات ألا تتمنى من نفسها من دخيلة نفسها أن يتزوجها رجل؟ هذا شيء طبيعي، هذا شيء. المرأة الصالحة العفيفة هي التي تتمنى ذلك، لأن الله تبارك وتعالى خلق الرجال للنساء والنساء للرجال. فالمرأة لما تيجي تقول أنا بالعكس أنا مستغنية عن الأزواج، أنا لا حاجة لي الأزواج، هي امرأة تخالف فطرتها وامرأة تكابر نفسها. المرأة التي مات زوجها عنها وهي شابة بنت 20 ربيعا هل تظل 60 عاما أو 40 عاما بلا زوج؟ لأن الرجل لأن المرأة الأخرى تأبى أن زوجها يتزوج عليها أبدا. أيهما خير؟ أن تنضم هذه المرأة التي لا زوج لها إلى رجل يرعاها يلبي مطالبها، ولا تفضل امرأة إما إذا كانت عفيفة فهي تحترق وإلا فهي تتردد في الفاحشة، لا سيما في مثل بلاد الكفار الذين يعني وصل بهم الوحية أنتم تعرفونها أكثر مني عن بلاد الكفار. فهو يعني المرأة تتقي الله تبارك وتعالى ولا تسري بها الغيرة أنها تمنع الرجل من حق مشروع. وبعدين المرأة العاقلة ما تهدم بيتها، تقول لجوزها اختاري أو اختاري الزواج الجديد، فتكون تهدم بيتها وتشرد أولادها بسبب أن الرجل يريد أن يتزوج. يعني كل شيء مشروط بالعدل. المرأة تغار نعم، لكن لا يجوز لها بالغيرة أن تتجاوز حدود الله تبارك وتعالى. كان كل حكم الزوج الذي يحقر زوجته ويهينها ويبسط في وجهها حتى يكثر من عنفوانها، يريدها ذليلة كما يريد من أن تطيعه حتى هذا ليس من خلق المسلمين. الرجل الذي تصل به الجرأة إلى أن يشتم زوجته بألفاظ قبيحة أو أن يبصق في وجهها صرح النبي صلى الله عليه وسلم كما سمعتم في حديث إياس بن عبد الله بن أبي ذئاب لما جاءت النسوة يستكين أزواجهن قال وأيم الله أي أقسم بالله ما يفعل ذلك حواركم. الرجل الذي يبصق في وجه زوجته هذا يعني رجل متجاوز لحدود الشرع. النبي عليه الصلاة والسلام نهى أن يضرب الرجل امرأته على وجهها، وبكل أسف كثير من الأزواج إذا ضرب إنما يضرب على الوجه، وهذا لا يجوز له شرعا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا ضرب أحدكم فليجتنب الوجه فإن الله خلق آدم على صورته، لا يجوز له أن يضرب الوجه. وقال عليه الصلاة والسلام لا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. كلك تقبح أي لا تقل لها قبحك الله. فإذا كان النبي عليه الصلاة والسلام ينهى الرجل أن يقول قبحك الله، فكيف يسمح بالألفاظ الشنيعة التي تصدر من بعض الرجال فضلا عن البسط فضلا عن الضرب بالحذاء؟ والله هذا ما يفعله مسلم يؤمن بالله واليوم الآخر أن يعامل شقيقته أي المرأة اللي هي نصفه الآخر مثل هذه المعاملة. هذا والله يعني احنا نأسف الله كثيرا أن يوجد في ديار المسلمين من يعامل امرأته معاملة أهل الجاهلية. امرأة هذه نصفه الآخر، والله تبارك وتعالى قال هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. يعني الرجل بالنسبة لامرأته كثيابه بالنسبة له. فكيف يعني رجل الله تبارك وتعالى وصف النساء انه مع الرجال هكذا ثم يفعل مثل هذه الافاعيل؟ ونحن نأسف كثيرا جدا على وجود مثل هذه الصورة السيئة في ديار المسلمين. الله المستعان. كان يقول لمس يد المرأة هل ينقض الوضوء في هذا الشافعي؟ فهل لمس يد زوجته ينقض الوضوء؟ الجواب أن لمس المرأة الأجنبية لا ينقض الوضوء سواء كانت زوجته أو غير زوجته. لمس المرأة لا ينقض الوضوء، لكن مش معنى ذلك أن لمس المرأة الأجنبية حلال. أرجو من الأخوات أن يتنبهن، ليس معنى قولي أن مس المرأة الأجنبية لا ينقض الوضوء أنه يجوز مس المرأة الأجنبية، لا،
يعني الوضوء شيء، نقض الوضوء شيء، ومس المرأة الأجنبية شيء آخر. هو آثم بمسه بالمرأة الأجنبية، آثم بمسه بالمرأة الأجنبية. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لأن يضرب أحدكم بمخيط في رأسه أهون عليه أو أيسر عليه من أن يمس امرأة لا تحل له. كما أن رجل لو مثلا حمل زجاجة خمر في يده ونقلها لآخر ليشرب، فإنه لا شك آثم بإعطائه الخمر، لكن وضوءه لا ينتقل. فليس كل رجل ارتكب إثما ينقض وضوءه. نقض الوضوء ده مسألة تختلف عن مس المرأة. أما مس للمرأة الأجنبية لا ينقض وضوء، ما دليله من السنة؟ قول عائشة رضي الله عنها في الصحيحين: كنت أعترض اعتراض الجنازة أمام النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي، فإذا أراد أن يسجد غمزني فجمعت قدمي. تعرفين الحجرة كانت ضيقة، فهي كانت بتنام على الأرض وبتمد رجلها، فإذا أراد أن يسجد لا يجد مكانا لرأسه فيقوم يغمزها وهو يصلي، يغمز قدمها وهو يصلي فتقوم تجمع قدميها. فهذا النبي صلى الله عليه وسلم يمس عائشة رضي الله عنها ويكمل صلاته، وهذا من أدل دليل على أن مس المرأة لا ينقض وضوء. والله أعلم. ما رأي الشرع في الزوجة التي تغار على زوجها من أهله؟ أولا المقصود من أهله يعني من أبيه وأمه، هذا لا يجوز سبحان الله. يعني المفروض العادة أن المرأة تغار إذا أحست أن غيرها شارك زوجها فيها، لكن المرأة تغار من أبي زوجها أو من أم زوجها، هذا شيء عجيب، هذا تجاوز، وهذه غير وجه أنها تنضبط بضابط الشرع. ثانيا من ابنة زوجته الأولى الكافرة، وتعامل الطفلة معاملة قاسية جدا وحاول معها كل المحاولات، ففي هذه الحالة يجوز الطلاق مع أنه يعني له طفلين من الزوجة الثانية. والله هو يعني احنا بنقول ان المرأة ليس لها ان تعامل طفلة زوجها من امرأة سابقة هذه المعاملة القاسية، بل في نظري هذه المرأة غير حكيمة، لأنها ستعرض بيتها للدمار، لأن ما في رجل يقبل أن يذل الامرأة لا سيما وقد شرع الله له الطلاق. يعني المرأة يمكن أنها تتمنى أن تطلق من زوجها لأنه قاسي جدا وهو لا يطلقها، فلا تجد سبيلا فتعيش مرغمة وتعيش ذليلا. لكن ايه اللي سيجعل الرجل يعيش ذليلا وبيسعيه ان يطلق؟ حينئذ هذه المرأة هي تخرب بيتها بيدها. وبعدين هذا يعني ينافي المودة والرحمة. كان المفروض ان تكون بمنزلة الام بالنسبة لابنة زوجها من امرأتها من امرأته الاولى، طالما انها فقدت امها. هذه امها كانت امرأة كافرة، فهي تريها الاسلام. ألا ينطبع في ذهن الجن ان المسلمات شريفات ليس لهن خلق؟ والمرأة هذا الجنس اللي من امرأة كافرة اين الاسوة بالنسبة لها؟ اليس زوجة ابيها؟ اذا كان نحن نطالب الرجال ان يتقوا الله تبارك وتعالى في النساء، كذلك يجب على النساء ان يعرفن حدودهن. وكما انا قلت ايها الاخوات ان في فرق، الرجل يستطيع ان يطلق المرأة ويتزوج بها ويستريح، بخلاف المرأة إذا أبى زوجها أن يطلقها فهي لا تستطيع ولا تجرؤ أن تتزوج وهو في عصمة رجل آخر. يعني هو أيسر عليه أن يطلق، فإن هي إذا استمرت في هذه القسوة على الجنس هو الرجل على استعداد كما طلق الأولى وله منها بنت أن يطلق هذه وله منها ولدين. واحنا بننصحها ان تتقي الله تبارك وتعالى والا تتجاوز حدوده فيعاقبها الله تبارك وتعالى بان يطلقها الرجل، ثم تتزوج برجل شرس جدا يطلع بقى منها المعامله القديمه. والله تبارك وتعالى يقول: وتلك الايام نداولها بين الناس. يعني يوم لك ويوم عليك. لا تتصور انك اذا كنت ظالما انك تتكسمت بجلدك، لا والله، لابد ان تذوق ثمرة هذا الظلم في الدنيا ويرد المرء الى الله تبارك وتعالى في الاخره. نسال الله عز وجل العافيه لنا ولكم جميعا. قال تبارك وتعالى في القرآن: ولن تعدلوا، عندما يتزوج الرجل أكثر من واحدة. فهنا الله تبارك وتعالى عندما نتزوج أكثر من واحدة يقول لن تعدلوا. نقول لا يا الأخت كاتبة هذا السؤال، الله تبارك وتعالى
قال فانكحوا ما كان لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، يبقى إيه من أباح التعدد؟ قال ولن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم. ولو حرصتم، المقصود هنا بالميل القلبي، يعني الرجل قد يميل إلى زوجة أكثر من زوجة، هذا معفو عنه لأن قلبه ليس في يده، قلب الرجل ليس في يده، ولكن العدل الذي أمر الرجل به هو العدل في النفقة والقسم والمبيت. إذا بات عند هذه ليلة لابد أن يبيت عند الأخرى ليلة، ولكن إذا أحب امرأة أكثر من الأخرى فهذا معفو عنه. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب السيدة عائشة أكثر من زوجاته كلهن. الدليل على ذلك أنهن زوجات النبي صلى الله عليه وسلم لما عاتبنه فيها قال والله ما نزل الوحي في لحاف امرأة غيرها، ما نزل الوحي في بيت أي امرأة إلا في بيت السيدة عائشة. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يحبها أكثر مما يحب زوجات الأخرى، وهذا ليلة العدل. انما قول ولن تعدلوا هذا من المعفو عنه بالنسبه للرجال، لان هذا يتعلق بالميل القلبي، اما الرجل يجب عليه العدل في النفقه والقسم والمبيت، والله تبارك وتعالى اعلم. لدي طفلان في سن الدراسه القادمه، فاذهب مع اولادي الى اهلي ليدخلوا مدارس اسلاميه واترك زوجي هنا، حيث بقي له اكثر من سنتين، مع العلم انه راض طبعا واخت. طالما الاولاد بلغوا سن الدراسه فروا بجندك من الفتن. نحن نلوم جميع الذين خرجوا من ديارهم وجاءوا الى هذه البلاد حيث الفتن المستعرة، والله لو لم يكن من الخطر الا ان الانسان رضي بالمنكر واستمرأه لكان كفى. يعني في بلادنا مهما كان هناك تحمل لا تجد هذه الاباحيه الا في الفنادق مثلا، والا في البيوت. يعني كل منكر مستتر، اكثر منكر هو ان ترى المراه متبرجه في الشارع، لكن ما ترى مثل هذه الموبقات الموجوده. طيب انا اذا دخلت في مثل هذه البلاد فارى كل هذه المنكرات في الشوارع، النفس اللوامه تبدا تموت شيئا فشيئا فشيئا. فاذا رجعت الى بلدي ورأيت رجلا يفعل شيئا مع امرأة كما يفعل هنا في الشارع فلن استنكر لي، لانه تعودت على ذلك. فالاولاد اتقوا الله في اولادكم، الاولاد يدخلوا ليتعلموا الفواحش من الحضانة. يبقى هذه المرأة يعني تفر بجلدها وتفر باولادها، تذهب الى بلدها سلامة ان الزوج راضي وزوجها يلحق بها فيما بعد. هل منكرة التعدد كافرة لانها تعرض في القرآن؟ الجواب لا، لان انا اعلم مقصود السؤال ان المرأة لا تنكر ان الله اباح التعدد، لكنها لا تطيق ان يتزوج زوجها عليه. فالمرأة التي لا تطيق ان يتزوج زوجها عليها ليست منكرة ان الله تبارك وتعالى اباح التعدد. تقول نعم انا اعلم ان الله اباح التعدد، لكنني لا اقدر على ان يشاركني فيك واحد وامرأة اخرى. وهذا يا الاخوات حدث لام سلمة. تعرفون ام سلمة كانت متزوجة بأبي سلمة رضي الله عنه، فلما مات ابو سلمة خطبها النبي صلى الله عليه وسلم، فقالت له يمنعني من قبول خطبتك امران. الامر الاول انني مصبية، يعني عندي صبيان وانا عايز اربيهم. الشيء الثاني انني امرأة غير لا اطيق ان يتزوج احد علي. فقال عليه الصلاة والسلام اما الاولاد فلي، يعني انا ارعاهم، واما الغيرة فانا ادعو الله ان يجهدها عنك. لم يكن لها لو زوجتي ان كنت فراري، لم يكن لها ان الرجل من حق التعدد، لا، بل قال انا ادعو الله ان يجهد عنك هذه الغيرة. فانها تنكر ان الله اباح التعدد هذا كفر لا شك، لانه انكار لشيء من كتاب الله تبارك وتعالى. لكن انا اعلم ان مقصودها انها لا تنكر ان الله اباح ولا انزل، لكنها لا تطيق صبرا ان يتزوج زوجها عليها، فهذا ليس بكفر ولا هو قريب حتى من الكفر. والله اعلم. سؤال يقول اذا كان الزوج قد تزوج باكثر من واحده وكلهن والحمد لله مسلمات، فمن يلتقي منهن في الجنه؟ هل يعني يكون زوجا لكل زوجات في الجنه؟ اي نعم، ثبت في بعض الاحاديث الصحيحه ان الرجل اذا احب زوجته انها تكون زوجة له في الجنه، فاذا كان يكرهها وصبر عليها فان الله تبارك وتعالى يبذله خيرا منها. وفي ذلك حديث صحيح رواه الترمذي وغيره
قال صلى الله عليه وسلم: ما من امرأة تؤذي زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين: قاتلك الله لا تؤذيه، إنما هو عندك بخيل يوشك أن يفارقك إلينا. وانت عارفين برضه في بعض الاحاديث الصحيحه ان الرجل في الجنه يتزوج اكثر من 70 امراه. فاذا احب الرجل امراته في الدنيا وكان يجمع بينهما الاسلام والود والرحمه فانها تكون زوجه له في الاخره. والله تبارك وتعالى اعلم. ما حكم من تخرج شيئا من بيته بدون علمه؟ يعني هل مقصود السائله ان المراه قد تخرج شيئا من مال الزوج بدون علم الزوج؟ إذا كان هذا هو مقصود السؤال فالجواب أنها إذا كانت تعلم أن زوجها لا يسمح لها أن تخرج شيئا من بيته إلا بإذنه فهي تأثم بذلك. لكن إذا علمت أن زوجها رجل سمح لا يمنع أن تتصدق بشيء من بيت زوجها فزوجها شريك لها في الأجر. هي تأخذ أجر الخادم الأمين وهو يأخذ الأجر بما أنفق. فيجب على المرأة ما تراعي هل زوجها إذا علم أنها تخرج صدقة لأهلها أو تخرج للمساكين أنه لا يغضب من ذلك. إذا كانت تعلم ذلك فلها أن تخرج بدون إذنه وله نصف الأجر. والله تبارك وتعالى. شيخنا الكريم، ما رأيك في حرب الحمايات؟ هذا يعني نسأل الله تبارك وتعالى العافية. هذا من الأشياء بكل أسف التي جسدها الإعلام الفاجر في نفوس المسلمات، حتى أم الزوج تعامل أحيانا امرأة الزوج معاملة قاسية. هذا ليس من الإسلام. يعني كانت في حديث أم زرع الذي تكتب جزءا منه آنفا، لما أم زرع وصفت حماتها ما قالتش لنا أرسانة وإنها تسكت والشهوة على الخمية من البيت وهذه الأشياء، لا ما قالت هذا الكلام. إنما لما أرادت أن تصف أم زوجها قالت: أم أبي زرع كما أم أبي زرع عقومها رباح وبيتها فساح. قالت إنها ست كريمة جدا عندها شيء كثير جدا وبيتها واسع، فلم تذكرها إلا بالخير. فمسألة يعني حرب الحماس دي يعني نسأل الله تبارك وتعالى أن يعافي بيوت المسلمين من هذه الكوارث التي نهانا النبي عليه الصلاة والسلام عنها. السؤال يقول: هل يعتبر عمل المرأة في بيتها مثل الطبخ والتنظيف واجب عليها وله حكم الشرع؟ هذا طبعا سؤال معروف من قديم عند العلماء. هل خدمة المرأة لزوجها واجبة عليها أم لا؟ الجواب: نعم، خدمة المرأة في زوجها واجبة عليها تأثم بتقصيرها فيها. والدليل على ذلك أن الله تبارك وتعالى حكم عدلا، فكما أوجب النفقة على الزوج للأولاد والزوجة، بحيث أن الزوج إذا قصر في النفقة أثم وعذب وأوخذ. فهل يتصور أيها الأخوات أن يكون على الرجل الواجب أن يذهب ويعمل ويمسك ويفطر، ثم تكون الخدمة على المرأة مستحبة فقط يدخل لها جهاز الأكل يقول لها ادخل أنت المطبخ جهزك مثلا، لأن الخدمة مستحبة مش واجبة؟ يعني أنا تقول مثلا أنا والله عندك ظروف ادخل أعمل لها الأكل، ليه؟ لأن الخدمة مستحبة ليست واجبة أبدا. كما أن الله تبارك وتعالى فرض على الرجل حقا وهو أن ينفق على المرأة، فقد فرض على المرأة حقا وهو أن تقوم بخدمة الزوج. ولا أدل على ذلك من الحديث الصحيح الذي رواه الشيخان أن فاطمة رضي الله عنها تورمت يداها من فحم النوى. تعرفين نوى البلح يعني صعب جدا أن الإنسان يحوله إلى دقيق، ليه؟ إنه سن. فكانت السيدة فاطمة رضي الله عنها وهي بنت خير الناس، بنت سيد الأنبياء عليه الصلاة والسلام، كانت تدق النوى لفرس علي بن أبي طالب حتى تورمت يداها من كثرة الدق. فذهبت إلى أبيها صلى الله عليه وسلم تريد خادما حتى يكفيها فمؤنس يذهب هذا العمل الشاق. لم يكن لعلي بن أبي طالب: يا علي ائتها بخادم فإن الخدمة ليست واجبة عليها، إنما قال: أي بنيتي إذا أويت إلى فراشك سبحي 33 واحمد الله 33 وكبريه 34 فذلك خير لك من خادم.
لم يكن علي بن ابي طالب ان الخدمه ليست واجبه على فاطمه ياتيها بخادم، فلما قال لها ذلك دل على ان الخدمه هي واجبه عليها، والله تبارك وتعالى اعلم. سؤال يقول انني اغار على زوجي ولكني لا اظهر له ذلك خوفا من ان يتمرد علي، فهل استمر على ذلك ام ابين له غيرتي؟ لا يا اخت، المراه يجب ان تتسم بشيء من الحكمه. اذا كانت تعلم ان زوجها ينفر من الغيره فهي لا تظهر له الغيره، ولا شك ان المراه اذا كتمت غيرتها في صديقها ان ذلك يؤلمها، زي اي واحد غضبان غضب شديد ويكتمه في نفسه، هذا اشق عليه من ان ينفس بالكلام مع فلان او فلان. فهذه المرأة التي تحدث الغيرة في صدرها لو احتسبت الألم الناجم عن كف هذه الغيرة فإنها لا شك تؤجر عند الله تبارك وتعالى بذلك. هل العزل واجب بالنسبة للرجل حتى بالجماع؟ الجواب لا. الجواب أن إتيان المرأة إنما هو فرع على محبته لها، وذلك احنا قلنا إن العزل القلبي الرجل يعفى عنه، فإذا تزوج الرجل مثلا بأكثر من امرأة فقد يميل إلى إحدى زوجاته أكثر من الأخرى، فإذا مال لإحدى زوجاته أكثر من الأخرى فقد يأتيها في الفراش أكثر من المرأة الأخرى، فهذا ليس من العدل المطلوب على الرجل، لكن ينبغي للرجل كما قال العلماء أن يعف امرأته، ينبغي للرجل أن يعف امرأته حتى لا تتصدع إلى الحرام. نسأل الله أن يهدينا جميعا. فضيلة الشيخ، ذكرت بأن عدد النساء المسلمات أكثر من عدد الرجال، فما نصيحتك للمرأة التي لم يكتب لها أن تتزوج وكيف تستطيع أن تتأمل آلام الوحدة؟ والله هذه مشكلة الواحد يأسى لها، لأن المرأة الله تبارك وتعالى ضرب عليها من جلباب الحياة أنها لا تعرض نفسها على الرجال. بل النبي عليه الصلاة والسلام لما سئل عن الذكر إذا تقدم لها رجل فقالوا يا رسول الله إن الذكر تستحي، وإذا قلت له فلان داخل يتزوجك إن تستحي وتخفض رأسها حياء، فقال عليه الصلاة والسلام إذنها حناتها، سكوتها إذن، يبقى السكوت علامة الرضا، هذا المقصود من الحديث. فطبعا هو المرأة التي لم يتقدم لها زوج حتى الآن كيف تستطيع ان تتامل آلام الوحده؟ قال صلى الله عليه وسلم ينصح مثل هذه المراه او ينصح الرجل، فقال يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لا فعليه بالصوم فانه له وجاء. الانسان لما يصوم ينتقل الشهوه عنده، يقول انه يضيق مجاري الشيطان بالجوع، فالانسان يوم يصوم فإن يضع عن نفسه هذه الشهوة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفق المسلمين إلى قيام بأمره عز وجل. ما رأيك في أن بعض الشباب الملتزمين لا يعاملون أعلام في بيوتهم معروف حزن، بل يحرصون على تطبيق السنة في كل أمور الحياة ما عدا بيوتهم؟ هذا بكل أسف ما ننكر أنه موجود، بل هو موجود أحيانا بكثرة في بعض البلاد. تجد هو في الخارج يتكلم كلام زي الشهر زي العسل، لكن إذا دخل البيت تراه شخصا آخر تماما، يطلع يدعو الناس إلى مكارم الأخلاق وهو من أبعد الناس عن الأخلاق. هذا بكل أسف نوعية نحن نراها في البيوت. فهذا الرجل ننصحه أن يتقي الله تبارك وتعالى ونذكره بقول الله عز وجل كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. في معنى الحديث أن عليا رضي الله عنه أراد أن يتزوج فشكته فاطمة رضي الله عنها لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له يغضبني لا يغضب فاطمة، كما صح هذا الحديث وكان صحيحا المقصود منه. والله جزاه الله خير الأخت كتبت هذا السؤال لما فتحت لنا الإجابة عن شبهة خطيرة جدا ضد التعدد. هذا الحديث صحيح رواه الشيخان البخاري ومسلم في صحيحيهما، لكن ايه القصة؟ القصة أن علي بن أبي طالب أراد أن يتزوج ابنة أبي جهل. تعرفين أبو جهل ده كان عدو النبي صلى الله عليه وسلم الأول. فالسيدة فاطمة رضي الله عنها أرسلت إلى أبيها وقالت إن عليا يريد أن يتزوج علي، وإن الناس تحدثوا أنك لا تغار على بناتك. فخطب النبي صلى الله عليه وسلم في المسلمين وقال إن بني عمرو بن هشام استأذنوني أن ينكحوا ابنتهم لعلي فلا آذن لهم
ثم لا آذن لهم ثم لا آذن لهم إلا أن يطلق علي ابنتي إلا أن يطلق علي ابنتي. طيب الرسول عليه الصلاة والسلام هل لما قال ذلك كان ينكر التعدد؟ كان ينكر أن يتزوج علي؟ لا. ولذلك قال أنا أملي ما أحرم ما حلل الله. ربنا حلل التعدد كأنه يقول لا تتصوروا أنني لما نهيت عليا أن يتزوج أنني حرمت ما أحل الله في كتابه، ولكن قال إني أخشى أن يفتن ابنتي. إذا الذي جعل النبي عليه الصلاة والسلام يرفض أن يتزوج علي على فاطمة قل أن يفتنوا فاطمة. وقال عليه الصلاة والسلام في هذا الحديث والله لا تجتمع بنت عدو الله وبنت رسول الله تحت شخص واحد. إذا المسألة خاصة. النبي عليه الصلاة والسلام ما أنكر التعدد أصلا، ولذلك حتى لا يفهم رجل أنه أنكر التعدد قال أنا أمي ما أحرم ما أحل الله يعني من التعدد، ولكن الذي منعه أنه يخشى أن ابنته تفتن. ومعنى ان علي بن ابي طالب يتزوج ابنة ابي جهل يعني اسرة ابي جهل هتدخل بيت علي بن ابي طالب تزور المرأة وهم كفرة، فقد بكفرهم يفتنوا فاطمة رضي الله عنها عن دينها. وهناك يعني اعتبار اخر وهو قول النبي عليه الصلاة والسلام والله لا تجتمع بنت عدو الله وبنت رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت شخص واحد. فهذا هو المقصود من الحديث. نسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما جهلنا وأن يجعل ما سمعناه وما قلناه زادا إلى حسن المسير إليه وعتادا إلى يمن القدوم عليه إنه بكل جميل كفيل.